السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك على قناتكم مفتاح الحياة وتفعيل الجرس حتى تتوصلوا بالفيديوهات الجديدة. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم. إذا في فيديو اليوم سأقدم لكم وصفة رائعة جدا ومضمونة للتخلص من السعال والكحة. تعمل على تنقية الصدر وعلى علاج الالتهابات، يعني الالتهابات التي تصيب الرئة والتي قد تتطور لمشاكل تنفسية في المستقبل. إذن سأقدم لكم الآن المكونات. سنحتاج لعمل هذا المشروب، سنحتاج لعرق السوس، نحتاج لكمية صغيرة فقط. كما تعرفون هو يرفع الضغط الدموي، لذلك بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع الضغط الدموي عليهم الحذر من تناوله، لكن إن أخذتم كمية قليلة بهذا الشكل لا خوف من ذلك. عرق السوس رائع جدا، هو يستعمل في العديد من الأشربة الخاصة بعلاج الكحة، في العديد من الأدوية التي تباع في الصيدليات هي تكون مصنوعة من عرق السوس، لأن له القدرة على تنظيف الصدر وأيضا على علاج المشاكل التنفسية. سنحتاج أيضا في هذه الوصفة ل7 حبات من القرنفل أو المسمار كما يسمى في بعض الدول. هو الآخر رائع جدا، يعمل على علاج الكحة والتخلص منها سريعا، كما أنه يقوم بفتح القصبات الهوائية ويخلصنا من البلغم المتكتل في الرئة. وطبعا لعمل هذا الشراب سنحتاج للتر من الماء. إذن لنمر لعمل هذا المشروب الرائع جدا للتخلص من الكحة والسعال. أولا وقبل كل شيء عليكم بتقطيع هذا العود من عرق السوس إلى أطراف صغيرة. سأقوم بذلك لأنه يصعب فعلا تقطيعه نوعا ما. سأقوم بتقطيعه لحصص صغيرة حتى نستخرج منه المواد الفعالة الموجودة فيه. وها هو بعد أن قمت بتقطيعه إلى 4 قطع، الآن سنقوم بوضعها في الماء. إذا كما قلت لدينا لتر من الماء، سأقوم بوضع 7 حبات من القرنفل أو المسمار، وسأضيف أيضا عرق السوس الذي قمت بتقطيعه. وطبعا سنترك الكل منقوعا لليلة كاملة، طيلة الليل سينقع. طبعا يجب تغطيته، وفي الصباح سنجد أن لون الماء قد تغير وقد صار لونه مائل إلى البني قليلا. وطبعا نشرب من هذا الماء، هذا اللتر نشربه طوال اليوم. في كل مرة نريد أن نشرب نتناول منه، بالإضافة إلى باقي الأشربة. المهم نتناول هذا اللتر بالكامل طيلة النهار على مدار اليوم، سواء كأس صغير أو أقل أو كأس أكبر، نشرب منه بانتظام طوال اليوم. وطبعا ستلاحظون تحسن كبير ابتداء من اليوم الأول، ستخف الكحة كثيرا وستشعرون بتحسن كبير وبراحة على مستوى الصدر. استمروا عليه حتى تنالوا النتيجة المرجوة، وفي ظرف 3 أيام تختفي الكحة بشكل رائع جدا جدا. صدقوني هو رائع، وكما قلت في ظرف 3 أيام ستخف الكحة شيئا فشيئا. إذن أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذا المشروب الرائع جدا للتخلص من الكحة وتنقية الصدر. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم الرائعة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.